قبل ما نبدأ يا ريت تصلي على النبي. ده ملخص الحلقة السابعة من المسلسل، ولو ما شفتش باقي الحلقات هتلاقي لينكاتهم موجودة في الوصف. الحلقة بتبتدي في القبيلة بتاعت كاميها، وبنلاقيهم بيحتفلوا بمولود جديد اتولد في القبيلة، وكاميها بنفسه كان موجود. وبعدها بيقول لأهل القبيلة الولد ده ابننا كلنا وكلنا هنربيه. في اللحظة دي كهمانو كانت قاعدة سامعة الكلام وزعلانة جدا، لأن زي ما قلنا قبل كده إنها مش بتخلف، بس كاميها طبعا ما يعرفش إن هي ما بتخلفش. المهم يعني كلهم كانوا بيحتفلوا والدنيا جميلة ومبسوطين وكل حاجة كانت ماشية تمام. وفي نفس اللحظة دي من الناحية التانية على شط الجزيرة بنلاقي متكاف نزل بالرجالة بتاعته على الجزيرة، وأول لما لمحوا خشب الصنوبر ما كانوش مصدقين نفسهم وراحوا عليه علشان يبدأوا يقطعوا فيه. وفي نفس اللحظة دي كان الاحتفال لسه شغال، وناهي كان ماسك خنزير وعمال يهزر بيه مع العيال وعمالين يضحكوا، والناس كلها كانت مبسوطة. ووقتها كاميها بيروح لكهومانو وبيقول لها عقبالك، وبيقول لها انا بتمنى ان انا اجيب طفل منك، وهو طبعا ما يعرفش ان هي اصلا ما بتخلفش. وفي نفس اللحظه دي كيانا بيلمح واحده من بعيد بتبص له، فبياخد كهومانو وبيروح يقابل البنت دي، وبيتضح ان البنت دي اصلا جاسوسه، وكيانا بيكون زارعها عند كيوا، وده علشان يعرف كل اخباره. والست دي وقتها بتقول له كيوا محصن نفسه كويس جدا ومخلي كل المحاربين حواليه، فصعب جدا ان حد يخش له وسط الناس دي ويقتله. فكيانا بيقول لها خلاص روحي انت. فكهومانو وقتها استغربت وبتقول له هو ايه اللي انت بتعمله ده؟ هو مش كاميها قال لك انه مش عاوز يعمل حرب؟ كيانا قال لها بقول لك ايه، كاميها ده مش واخد حذره كويس والدنيا كلها بتتآمر علينا، وانا بصراحه حاسس ان كامينا ملوش في الحرب اصلا، والمفروض ان احنا لازم نسبق قبل ما هم يحطوا علينا، من الاخر كده نتغدى بيهم قبل ما يتعشوا بينا. ويا ريت اعرف انت معايا ولا لا، لان اوقات بحس ان انت معايا واوقات بحس ان انت مع كاميها. فكهومانو قالت له فعلا انت عندك حق، انا شايفه ان تفكيركم انتوا الاتنين صح. فقال لها لا انا مش عايز كده، والكلام ده ما ينفعش، يا تمشي مع تفكيري يا تمشي مع تفكير جوزك. وعلى الناحيه التانيه متكفوا الرجاله اللي معاهم بداوا يقطعوا خشب الصنوبر، وفي عز ما هم شغالين في ولد في القبيله شافهم، وهم اول لما شافوه جريوا عليه على طول علشان يخلصوا عليه قبل ما يروح يقول لحد من القبيله. فالولد جري بسرعه وهم بداوا يجروا وراه، وفضلوا يجروا وراه شويه لحد ما الواد وقف مره واحده، وبنعرف ان الولد ده كان واخدهم لكمين. وفجاه المحاربين بتوع القبيله لفوا حواليهم وقبضوا عليهم. وبنرجع تاني لكيانا وكهومانو. كهومانو بتقول له ان جون اللي قاعد في القبيله عرفها حاجات كتير جدا عن حضاره وتقاليد الدول التانيه، منها مثلا ان الملك لو مات مراته بتبقى هي الملكه. فكيانا بيقول لها ليه، هو انت عايزه تبقي ملكه؟ تقول له لا انا مش قصدي كده، بس في حاجه كمان جون قال لي عليها والحاجه دي عجباني جدا. فبيقول لها ايه هي؟ بتقول له ان الراجل عندهم لما بيجي يسلم على الست بينحني شويه كده وبيمسك ايديها وبيبوسها. فكيانا فعلا بيمسك ايديها علشان يبوسها ويجرب الطريقه دي. فبتقول له لا استنى انت لازم تركع الاول، وكيانا فعلا ركع على طول وكان بيجرب الحركه اللي هي بتقول له عليها. في الوقت ده واحده جت لكهومانو وقالت لها كاميها بيدور عليكي. فكهومانو سابت كيانا ومشيت، وتحس وقتها ان نظراتهم لبعض كانت متغيره. المهم كيانا رجع على طول على الكوخ بتاعه، ووقتها لقى كابوهي قاعده وشكلها متضايقه لدرجه اللي كيانا خد باله وفضل باصص لها. المهم يعني بتقول له انت كنت فين؟ فبيقول لها انا كنت مع كهومانو. فبتقول له انت مش ملاحظ ان انت وكهومانو اليومين دول بتتقابلوا كتير؟ فكيانا بيقول لها عادي يعني بحب دماغها وبحب اسمع افكارها لانها بتفيدني. قالت له ماشي بس انا شايفه انها بدات تاثر عليك. فبيقول لها لا طبعا انا بس محتاج كهومانو في صفي لانها ليها تاثير على زعماء القبيله واللي منهم طبعا كاميها. فكابوهي بتقول له انا عاوزاك تصلح طريقتك معايا لان انت كده هتخسرني وتخسر كل اللي حواليك. في اللحظه دي توني بيجي وبيقول لكيانا ان في سفينه جت علينا، والسفينه دي كان عليها مارلي، وهو والرجاله اللي كانت معاه اتقبض عليهم. وعلى الناحيه التانيه كاميها وموكو وجون راحوا علشان يقابلوا متكاف ومارلي، ومتكاف بيقول لكاميها انهم جايين هنا بقصد التجاره، لا في نيتهم حرب ولا في نيتهم اذى. ومتكاف بيقدر يتكلم مع كاميها كلمتين حلوين وبيقدر ان هو يثبته وبيخليه يتاكد ان هو فعلا نيته كانت التجاره وان هو مفيش في نيته اي حاجه تانيه. فكاميها بيقول له خلاص سيبنا افكر في الموضوع ده، ولحد ما افكر وارد عليك انت والرجاله بتوعك تقدروا تقعدوا في السفينه بتاعتكم. ورجع بعد كده للقبيله وقعد مع كيانا، وكيانا بيقول له اوعى تامن لهم، متكاف ومارلي دول تعبين. فكاميها بيقول له ليه؟ الراجل باين عليه ان نيته خير ومش شايف ان في حاجه صدرت منه تخليني اقلق. فكيانا وتوني بيقولوا له على اللي مارلي عمله معاهم، وكيانا وقتها بيحذروا تاني وبيقول له الناس دي لو ما خدوش اللي هم عايزينه بالرضا هياخدوه بالعافيه، فبلاش يا كاميها تامن لهم واسمع كلام، احنا المفروض نخلص عليهم وما نخليهمش يرجعوا تاني بلدهم، لانهم لو رجعوا هيفتحوا ناس تانيه مش عايزينهم يعرفوا مكاننا، والناس دي خطيره جدا والتصدي ليهم هيبقى صعب. وطبعا وقتها كيانا كان بيقصد القوات الاسبانيه، لكن كاميها وقتها ما كانش شايف خطر من الناس دول وشايفهم طيبين، وان كيانا جاي جدا عليهم، او بمعنى تاني شايف ان كيانا عايز يمشي كلامه ويمشي القبيله على مزاجه، ودي طبعا حاجه ما عجبتش كاميها، فرفض كلام كيانا ومشى اللي في دماغه هو. وفي نفس اليوم بالليل كيانا كان قاعد مع مراته واخواته، وكمان توني كان قاعد معاهم، وهم قاعدين وبيتكلموا فجأة كيانا قرر انه ياخد توني ويروح على السفينة دي ويخلص على مارلي، وقال لاخواته يجوا معاه، ونماكي وقتها مرضيش لكن ناهي وافق وقال له انا هروح معاك.
وعلى طول خدوا مركب صغير واتسحبوا بيه لحد ما وصلوا لمارلي. كيانا وقتها صحاه بيقول له انت جاي هنا ليه وعايز اعرف اللي في نيتك بالظبط، ويا ريت تقول بسرعه قبل ما اقتلك. بس للاسف كيانا ما لحقش يخلص على مارلي، لان في الوقت ده متكاف ورجالته قدروا ان هم يقبضوا على ناهي. كيانا وتوني طلعوا فوق السفينه، ووقتها كياني كان ماسك مارلي وكلهم كانوا رافعين الاسلحه في وش بعض. وفجاه بنلاقي كاميها دخل هو كمان السفينه وبيقول له انا مش قلت لك ان الناس دي في حمايتي، وقلت لك كمان ان احنا مش هنخلص على حد فيهم، انت ليه ما بتسمعش كلامي؟ وكمل كلامه وقال له بقول لك ايه، انت لو خلصت على مارلي يبقى كده هنفذ فيك القانون، بمعنى تاني لو خلصت عليه هنخلص عليك وبراحتك اللي انت عايز تموت قصاده موته، ودي حاجه ترجع لك. فكيانا طبعا غصب عنه ساب مارلي وما خلصش عليه ونزل سلاحه، وتوني كمان نزل سلاحه. ساعتها كاميها بص لمتكاف، فمتكاف امر رجالته ان هم كمان ينزلوا السلاح. وكيانا وكاميها والرجاله سابوا السفينه ورجعوا تاني للقبيله. وهناك كاميها كلم كيانا للمره التانيه وقال له احنا لو بعتنا رساله بالدم هيترد عليها بالدم، فبلاش يا كيانا تبادر بالشر. لكن كيانا بيرد عليه وبيقول له انا عايز احمي القبيله من الناس دي، انا عارفهم كويس وعارف ان هم ما بيجيش من وراهم خير. فكاميها وقتها بيقول له العبء ده مش بتاعك، ده بتاعنا، انا هنا دوري ان انا احمي القبيله مش انت. وبعدها بيكمل الكلام وبيقول له بص يا سيدي انا هديك حل وسط، احنا هنبعت لهم جون ومعاه اكل وميه، واخليه يبلغهم ان هم يرجعوا ارضهم بسلام، وان مفيش تجاره هتحصل بيننا وبينهم. لكن كيانا بيقول له ما تسيبهمش يرجعوا، الناس دي لو رجعت هترجع بقوه كبيره جدا، اسمع كلامي وخلص عليهم. فكاميها قال له لا، الدم هيترد بالدم، وانا قلت لك قبل كده ان انا مش عايز حرب، انا عاوز السلام. وطبعا كيانا ما عجبوش الكلام ده اصلا، ووقتها بيقول لكاميها ان انت هتندم على اللي انت عملته ده، وساعتها هتقول ان انا كان عندي حق. وبعدها بيروح يتخانق مع نماكي اخوه، بيقول له انت بتفتن عليا وبتروح تبلغ كاميها، انت اتجننت. نماكي بيقول له مش انا والله، ده انا اخوك، انا عمري ما اعمل كده. وبيقول له فعلا انا مقتنع ان كاميها هو القائد بتاعنا، بس ما اقدرش اخونك واروح ابلغه عنك. وبيتضح ان راح قال لكاميها هي كابوهي. وطبعا كيانا لما بيعرف ما بيكونش مصدق، ومن كتر صدمته بيسكت وما بيتكلمش. وتاني يوم جون راح يقابل متكاف ومارلي، ومتكاف ما عجبوش الكلام وقال له احنا جايين بنيه كويسه، احنا عاوزين نتاجر وبس، ووقتها الخير هيعم على الكل. جون قال له انا ما اعرفش، انا جاي لك بالرساله، وصدقني احسن انك تاخد الميه والاكل وتمشي، وخلي بالك كاميها بيحبكم ومش متضايق منكم، بس هو شايف ان التجاره معاكم مش هتنفع، فلو سمحت يا ريت تمشي علشان ما تحصلش مشاكل. لكن برضه الكلام ما كانش عاجبهم، وبيقولوا له خلي بالك في هنا كنز مدفون، وسابوه مشيوا، بس كان وقتها باين على وشوشهم الشر. وعلى الناحية التانية كيانا كان بيتدرب بالمسدسات والسكاكين علشان يفرغ الطاقة اللي عنده. وفي الوقت ده كهامانو جات له للمرة التانية، المهم هو اشتكى لها من كابوهي عشان هي بلغت عليه كاميها، وبيقول لها دي كمان بتقول ان زيارتي للغرب غيرتني. فكهامانو بتقول له طب هو الكلام ده صح ولا لا؟ فكيانا بيقول لها صح، الزيارة دي فعلا غيرتني وفتحت عيني على حاجات كتير جدا، والحاجات دي صعب على الآلهة بتاعتنا نفسها انها تفسرها، وانا شايف ان اللي جاي هيبقى صعب قوي. وبيقول لها ارجوكي ايديني قدام كاميها. وكهامانو بتقول له خلاص خليك صبور شويه. ساعتها كيانا مسك ايديها وبسها للمره التانيه، والاتنين بصوا لبعض بصه ليها معاني كتير. لكن فجاه شافوا سفينه متكاف جايه تاني ناحيتهم، وبنلاقي ان السفينه ماشيه ناحيه قبيله صغيره، قبيله كلها مدنيين بعيد عن المحاربين. وده خلى كيانا يستغرب جدا، وطلع فعلا يجري بسرعه ناحيه القبيله دي. وبنعرف ان القبيله دي اللي فيها فاي، والناس كلها كانت واقفه وبيبصوا على السفينه من بعيد، وكانوا كمان مبهورين بحجمها الضخم. وفجأة واحد من على السفينة نفخ في البوق، وده طبعا كانت إشارة للرجالة إن هم يقفوا على المدافع. ساعتها متكاف أمر رجالته يحشوا المدافع بالمسامير، ومارلي حاول يهديه وبيقول له اهدى شوية بلاش كده، لكن متكاف أصر وقال لهم نفذوا اللي بقول لكم عليه. والناس اللي في القبيلة كانوا سامعين صوت البوق، فافتكروا إن السفينة دي بتغني لهم، وكانوا مبسوطين جدا من الصوت والمنظر. وفي الناحية التانية كهامانو جريت على موكو وقالت له على اللي حصل، وموكو على طول أمر المحاربين إن هم يتجمعوا. أما كاميها فبدأ يحس إنه كان غلطان، وإنه كان مفروض فعلا يسمع كلام كيانا من الأول. ساعتها بنلاقي العرافة طاولة اللي ظهرت في الحلقات الأولى، وكانت قاعدة بتندب وحاسة إن في مصيبة جاية، وفعلا المصيبة حصلت. متكاف أمر الرجالة إن هم يضربوا المدافع في وش المدنيين، وفاي أول لما خدت بالها واستوعبت اللي بيحصل صرخت وقالت لهم اهربوا بسرعة، لكن للأسف الوقت كان فات والمدافع ضربت، والمسامير وقتها اخترقت أجسام الناس، ومات عدد كبير جدا والباقي اتصاب بإصابات خطيرة. فاي كانت بتحاول تنقذ اللي تقدر عليه لحد ما شافت بنت صغيره واقفه قدام المدافع، وعلى طول جريت عليها وحضنتها علشان تحميها، ووقتها خدت هي الشظايا مكان البنت. وبعد المذبحه دي ما حصلت متكاف قال لرجالته كفايه كده يلا بينا نمشي، بس قبل ما يمشي بص لمارلي بغضب وقال له انت خسرتني فلوس كتير. ووقتها امر رجالته ان هم يرموه في البحر، ومارلي فعلا لقى نفسه في الميه، وكان مرعوب جدا لانه عارف ان كيانا ورجالته لو شافوه مش هيسيبوه. وفي نفس الوقت كيانا وصل للقبيله ووقف من بعيد وبص عليها، ولقى
لقى القبيله كلها مولعه والجثث مرميه في كل مكان، وساعتها اتأثر جدا وكان متضايق والغضب كان مالي عينيه، وكان حاسس بمراره من المنظر اللي هو شايفه، وكان جواه وعد واضح انه هينتقم من كل اللي عمله كده. وهنا بتنتهي الحلقة السابعة، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا باللايك والاشتراك وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، واشوفكم على خير في الملخص الجاي. سلام.